شباب، كيف الحال؟ شو الاخبار؟ اليوم عندنا بروجكت مميز وجديد، موستنج بوليت. زي ما انتم شايفين سيارة ما شاء الله نظيفة. البروجكت هذا بعد راح يكون ماكينة الموستنج 2019 10 غيار. السيارة ما شاء الله ما شاء الله نظيفة. ماكينة ال 4.6 سيارة بالكامل ستوك. ان شاء الله قريبا راح تكون ماكينة ال 2019، والشيء الحلو راح تكون سنجل توربو ان شاء الله. السيارة راح تكون سنجل توربو جير الاوتو. .6 صوته ما شاء الله عجيب يكون. انا اشوفه احلى من 5.0. اسمع الصوت. صوت ال 4.6 مميز، بس الماكينة مش قوية أبدا. حاليا انتهينا من تنزيل الماكينة. اوكي اب. طبعا يبين البروجكت كمنبر جديد. هيدرز يكون الهوت سايد موجود عندنا من فولاد بتكون جاهزة. الكولد سايد بنشتغل عليه بالورشة عندنا هني. الهوت سايد طالبينه من امريكا. بعد عندنا الحوض راح يتنظف كامل ان شاء الله.
دام الماكينة تحت بالمرة تنظيف، الشغل نظيف ان شاء الله. حاليا يرتبون القطع للتصوير. حاليا الشباب يرتبون القطع، يجهزون للتركيب. عندنا الكيمنبر، عندنا الجنبيلات، البراكتات الماكينة. عطاه هني يراقب الوضع، يخطط. من ضمن الاشغال اللي عندنا بعد الاي بي اس راح ينلغي، وراح يتعدل على اللي هو البايبس للبريك، راح نعدل عليهم. عندنا الفيول سيستم راح نعدل على نفس التانكي، بس نسوي له نظام السيرج تانك هني. ديفريشن راح ننزله، وسبورت تقويه، ونغير ريشيو ديفريشن. بعد في ريشيو ثاني راح نحطيه. مبدئيا هذه الاشياء طبعا راح ياخذ منه وقت شوي البروجكت، بس اغلب الاشياء خلصت يعني. هني عندنا بعد الترانسميشن ماونت، سمبل وبسيط، قاعدة واحدة له. حاليا شغالين توصيل ضفيرة ويرات الجير، ضفيرة الماكينة، شغالين توصيل عليها. عندنا الكنترول باك فورد ريسنج. عاد اسمحوا لنا الصوت يكون مو واضح، الشباب ما شاء الله شغالين، يعني كل واحد ماسك له سيارة وشغال عليها، شوي ازعاج كذا، ما تقدر توقف وبس عشان تصوير. طبعا هاي السيارة راح تكون نفس ما قلنا لكم توربو. بعد ما خلص من الماكينة عندنا الجهات الهوت سايد راح نركبها ان شاء الله، ونبدأ بالكولد سايد، يعني الانتركولر راح نشوف مكانه وين راح يكون، وين الان وين الاوت، شو الانسب. ان شاء الله راح يكون الكولد سايد كاستم من عندنا بالورشة. ان شاء الله الامور تكون طيبة. هي البريكتات المكيف، راح نركب المكيف الكمبريسر، تري الكمبريسر يوصل. الشباب حاليا يركبون الترانسميشن ماونت. طبعا نشوف عندنا هني ما في كليرنس، تقريبا ما في كليرنس بين الوول وبين الترانسميشن. بسيطة ان شاء الله. نسوي لي تركيب.
يعني على الاغلب اذا المسافه هاي مش موجوده مثلا في اشياء يعني مثلا نفس هذا البراكت اذا ينحف شيء بسيط منه وينضرب الوول شويه نرد له وراه بيكون اوكي. باقي الشاي راح تنلغي يعني. هذا اللي هو القواعد الكرسي غير قديمه راح تنلغي. هذه فتحة الجير راح نسكرها الستيك. شوفون عندنا هني الحين حطينا البراكت اللي كان هني او السبورت اللي هني، ما عندك مشكلة، شيء بسيط. نشتغل الحين على الجهة الثانية عشان ما يضرب البادي، بيكون جاهز ان شاء الله. بطلنا الانتيك نحن لان الام ار سي يضرب عندنا هني بالفاير وول ورا، حاليا شغالين عليه. راح نلغي الام ار سي، راح نلغيهم نسويهم لوك. اول شيء نجهز نشوف الماكينه 100% البالانس مالها اوكي. بعدها راح نركب بايبات التوربو ان شاء الله اللي هي الفايكنج دبل اجست. السيارة راح شارك فيها بالنادي شارع، فعنده اوبشنات افضل على الجنبيلات هذه ممتازة جدا. طبعا بهذه السيارة نفس ما قلنا قبل راح نخلي الباور ستيرنج وراح نخلي المكيف، راح نركبه، راح ينشغل المكيف. سيارة شارع يعني استعملها صاحبها شارع نادي، شغل المكيف. اما هذه لا يا حبيبي، لا مكيف لا باور ستيرنج، ما في اي شيء. يوم الوحوش جايين زيارة، طمنون لا فيديو مو بصورة، طمنون على سير العمل. شو رايكم؟ هالموديل حلو ولا لا؟ الاحمر؟ لا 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 فوكس بادي. انت ما سمعت سيارة منو؟ هذه سيارة بوشاب كستمر ربيعنا. ليش حلوة ولا؟ تكلم. هي زي واحدة احلى هذه ولا الحمراء؟ الحمراء. يا اخي انتوا كلها تعبون الفوكس شياطين. ليش؟ شوف بيبات مو بحلوة. هذا مال السعودو. سيارة السوداء بعدين بنجيب هني الفوكس مالي بنعقه هني على هالجيك. السيارة اللي في البيت. نصلحها تباها؟ عندك ليسن؟ لا ما خرب. بكبر بشتري موستنج. كفو. بكبر بشتري موستنج. يعني بطلنا البريك عشان نضبط شغلات البيبات ونتأكد منها، وبنفس الوقت بعد في سيل داخل مبدله، وبيتنظف في البريك سيستم يعني. عندنا بعد فيول سيستم لحد الحين ما نزلناه، الشباب يشتغلون عليه، راح يكون المرحله اللي بعدها ان شاء الله. فيول ريل هذا راح يتغير، في فيول سيستم كامل راح يكون موجود عندنا بالستور. بس الشباب يخلصون من امور السسبنشن والتبريد، راح ننزل لهم باقي القطع. حاليا الهوت سايد جاهز عندنا للتركيب. طبعا الماكينه اوكي خلاص جاهزه، باقي شغلات المكيف وشغلات ثانيه راح نركبها بعدين، ما عندنا مشكله. اللي هو الكمبريسر قصدي.
طبعا مثل ما انتم شايفين الحين الشباب شغالين يركبون هوت سايد. راح يكون سنسر والجهة الثانية سنسر. هذه الجهة بتكون الواز جيت سنجل واز جيت الكت، بس راح يكون كبير يعني الواز جيت. طبعا هني جهة الباسنجر سايد عندنا المنفول يضرب شوي بالشاصي وبالبرغي هني. الباسنجر سايد عندنا المنفول هني يضرب نفس ما انتم شايفين بالشاصي وعندنا بهالبرغي. طبعا احنا حاطين سبيسر للماكينه، الحين بننزل الماكينه شوي تحت راح ينزل ويضبط يعني ان شاء الله. هذه الجهه راح يركب السنسر اللي هو جهه الباسنجر، وهذه الجهه راح يركب السنسر جهه السائق. مواقعهم يعني ممتازه جدا، حتى ما يحتاج اكستنشن والشغلات هذه. يوصل السنسر هني اوكي بيكون تقريبا. الواز جيت بيكون سنجل واز جيت، راح يكون سنجل الواز جيت هني عندنا. الحين بننزل السيارة بنركب التواير اللي ورا. اوكي جدا براي بنحط الجيكات عشان ناخذ سايز الدرايف شافت. الدرايف شافت نحن دوم نطلبه كاستم الومنيوم او كربون من شركة درايف شافت شو. فعشان القياسات تكون صح ننزل سيارة على الارض، عاد الشركة نعطيهم القياسات وهم يتصرفون. وما شاء الله يعني وايد شافتات طلبنا من عندهم الحمد لله، لا مشاكل ولا في ليكات ولا خرابات. مثل ما انتم شايفين الشباب يجهزون، ننزل السيارة على الأرض وهوبا. يا سلام يا سلام يا سلام، بس تركيب تمبرري تشيك الأمور طيبة. طبعا الحين قلت للعمال الله يخليكم اليوم بصور شويه لا تدقدقون ولا تشغلون اي ماكينه، لان التسجيلات اللي قبل يا اخي وايد عجيبه، الصوت تعبان. انزين هذا تانك الوكاله مثل ما قلنا لكم اللي بنعدل التانك للبوليت، ونفس الشيء للموستنج الاحمر. تانكي ما في وزن يعني، ونبى نخلي يتم شكل الوكاله من تحت، خاصة السيارة الحمراء بتكون شارع فما نبى من تحت يعني يبين بيبات وشغلات ثانية والأمور هذه. لحظة لا تصب الكوفي مالي. أوكي الحين سوينا اللي هو السيرج تانك لو تشوفون. شوفوا قصينا رفعنا التانك من هني وبنلحم قطعة هني، قطعة يمين يسار، قطعة بالنص، وهني بيكون الفيتنج موجود ان شاء الله. بعدها يصير عندنا فيول بامب خارجي وتخلي تانك الوكاله هذه ارخص طريقه، ويعني عمليه جدا وفعاله على قولتهم. يعني لما نقيس الاوزان ما فيها فرق. اوزان التوانكي الثانيه تقريبا نفس الوزن او وزن التانك الوكالة بعد أخف. طبعا إذا نتكلم عن 15 جالن نحن بنخلي السيارة للشارع، 15 جالن يفضل يعني أنا أشوف نخلي التانك نفسه. مثل ما شايفين التانك من داخل الحين، ما أعرف يبين عدل ولا ثواني. هذه الجهة هذا التانك من داخل، شوف هني الحين بتصير فالبترول بينزل عندك هاي الجهة، نضبط هني الفيتنج بيكون هاي الجهة،
بالنص يعني هني. طبعا نزل وايد تحت بحيث انه لو في وسخ او شيء ما يسحب الفيول. بيكون هذا الجهه يعني. راح نحط الفلتر ونضبط فلاتر بعد بحيث انه ينسحب البترول نضيفه ان شاء الله. حاليا عندنا التانك جاهز، بس باقي للتنظيف والصبغ. بيكون هذا بس ما قلت لكم سيرج تانك. هني البترول يمسك باللفات منحنيات. هني بناخذ الفيد للفيول. هذا التانك الفوكس. طبعا الحين نلغي البريدرات، نلغي الشغلات اللي هي مال الوكالة، خلينا بس اللي هو البريدر واحد بالتانك. وراح نخلي مكان الفيول بس راح نستعمله للراجع ان شاء الله. طبعا حاليا الشباب شغالين تنظيف على التانكي، شيل الامور هذه كلها. كنا بنطرش الصبغ. زي ما انتم شايفين جاهز. يعني بيكون لان البترول من فوق مثل ما قلنا لكم بيكون الراجع، وهني بريذر وكان الله غفور رحيم. طبعا الليفل هني بيكون الراجع والفيول ليفل من هالجهة راح يكون. بعد الصبغة راح يطلع شكله من الآخر إن شاء الله. طبعا نحن نشل السفنج هذا بعد ما ينصبغ، راح نقدر بإمكان نركب قطع جديدة يعني على هالزوايا، هاي الزاوية هاي الزاوية هني. قبل الصبغة نشله. نزلنا الدفريشن الحين، شغال عليه تنظيف سريع بنرجع نشده من اول جديد. الدفريشن عندنا الشباب بدأوا يجهزون تنظيف، ونفس ما قلنا في حلقة الاف 100 راح يصير لحام منيو تقوية وشغلات ثانية. الاشياء الاساسيه يعني اللي نسويها في البروجكتات هذه نحن نعتبرها اساسيه. نزلنا الدفعة الثانية من القطع. يا أخي خربت أم التصوير أنت يا أخي. أوكي يلا نزلنا الدفعة الثانية من طلع الشبشب مالك يا أخي. والله عنك كلام ناصر ما يقطع الفيديو كيفك. زين نزلنا المرحلة الثانية من القطع اللي الحين بيشتغلوا عليه الشباب.
طبعا من التيم يشتغلون منهم قدام ونصهم يشتغلون بالديفريشن ورا. عندنا الراديتر، طبعا الراديتر اللي استعملنا نشوف القياسات راديتر 2015 بنجرب ونشوف القياسات، مبين معاي يعني هني ان في مكان راح يكون للراديتر يكفي. طبعا راح نعرف بعد ما نركب ونشوف. الضفيرة، الكمبيوتر، كولنت، الجير عندنا هني اللي هو الكولر، وعندنا بيبات الكولر. طبعا الريشيو الديفريشن مثل ما قلنا لكم راح يتغير، واللوك الديفريشن راح يتغير، وفي اكسلات بعد طالبينها راح تكون موجوده مع كفر ديفريشن. نشكر شركه UPR وفايكنج على تعاونهم معنا، ونعطيهم سيت اب السياره، يعطونا القياسات والشغلات المناسبه لنا. وطبعا الاسواب يختلف، وايد شغلات تختلف، خاصه السبرنجات القدام تعطيهم الوزن والامور هذه، يعطونك الجنبيل والسبرنج المناسب، بحيث ان وزن الماكينه اختلف غير عن الماكينه القديم. استعمال السياره راح يختلف، ما راح يكون استعمال عادي. مثل ما قلنا قبل السياره راح تكون سنجل توربو، المستقبل راح نرفع عليها باور. جدا جدا مهم السسبنشن، سيارة تكون ثابتة بالشارع، بحيث ان الزبون لما يستعمل السيارة لما يجربها بالشارع بالنادي ما يعاني من مشاكل، السيارة تشوح عليه مش ثابتة. هذه الاشياء كلها مهمة حطيه بعين الاعتبار في البروجكت. البروجكت مش مجرد ماكينة وغير وسسبنشن وخلاص، زد باور، باقي الامور مهمة جدا، بريك سيستم، سسبنشن والامور كلها. يا اخي جيجارتك برع يا اخي، ذبحتنا انت يا اخي، ذبحتنا. جابر كان عايز يسألك سؤال لاولاده. ها لا تستوي لي جمال الحين. عندنا تركيب الجريب كيت، حاليا اخذنا القياسات قبل ما نلحم. طبعا مثل ما قلنا لكم الجريب كيت من شركة UPR. خلصنا لحام الديفريشن وبعدها شغالين على تركيب الجريب كيت. طبعا قبل التركيب اول شيء تم تنظيف المكان كامل، صبغة الوكالة هذه. بعد ما ننتهي من اللحام راح ينشد الديفريشن ونركب باقي القطع، وكذا راح يكون الديفريشن جاهز ان شاء الله. شغالين على تجميع الديفريشن، كفر، لوك، رينج بنيا نيو، بيرنجات، كل شيء جديد. لحام الديفريشن والبركات الحمد لله مخلصين منه واموره طيبه. حاليا تجميع وبعدها بنكون منتهي من الديفريشن، ونرجع بنركب التانك حتى خلصنا منه. الله
اللي قررنا هذا الراديتر ما راح ينفعنا من الوكالة، بنسوي كستم راديتر، يعني بيكون صغير وايد صغير يفضين هذه المساحة، ويكون بجريد بعد مرة واحدة للراديتر. بيب الكولر احتمال يمر من هني، طالع من هذه الجهة داخل بالانتركولر، الداون بايب يسحبه من هذه الجهة راح ينزل هني. طبعا لان حجمه كبير بيكون تقريبا 5 انش، فصعب شوي يمكن نمرر البيب من هني. بنشوف اذا يصير اوكي، اذا ما يصير من ينزل من هني راح نسحبه، يعني مثلا انشين نص هني انشين نص هني بنودي البيب. بعدنا شغالين شوف افضل طريقة ان حتى باكر زبون يبطل يشتغل يبي يبدل قطعة سهل عليه، ما يحتاج يبطل وايد قطع بالسيارة. نشوف ان شاء الله كيف ترتيب. الحين نركب اول شيء الكندنسر، بعدها راح نركب الكولر هني. طبعا نركب الكندنسر بحيث ان نشوف كيف وضع الراديتر. الراديتر راح يكون من اقصى حد هني عشان المروحة يكفي مكان للمروحة. طبعا هذا الكندنسر قديم بس للتست، بعدين راح نغيره بواحد جديد بعد ما نجهز القواعد. شوف مثل ما انتم شايفين من هني لين هني بس بيكون الراديتر تقريبا، بس البراكت الاخير بالراديتر بننقله راح نصغر الراديتر. طبعا لغينا الفيول لاين اللي هم الوكالة كامل، راح نوصل لاينات جديدة ان شاء الله. عندنا هني ترانسميشن ماونت بعد جديد، هذا الجير ركب. تذكرون قبل لما كانت عندنا اشكالية شوية، حاليا الجير اوكي ما يلمس البدي. الحين بنركب كت التوربو عشان نبدأ نسوي جهة الكولد سايد، ناخذ القياسات الانتركولر، البيبات وين راح تمر. عندنا الراديتر ركبناه بس مؤقت، طبعا راح نغير هذا الراديتر بس عشان نشوف البيب وين يمر والكولر وين راح يكون، كيف طريقة الكولر راح تكون ان شاء الله. التوربو نلوث هذا وبيكون الفتحة هذه بتكون تحت اليسار الادجست. طبعا بهاي الجهة المنفول اموره طيبة وكل شيء اوكي. الجهة الثانية شوي عندنا المنفول شوي يلامس الشاصي مثل ما انتم شايفين هني، شيء بسيط نشوف له حل ان شاء الله.